واش الاخوان، رجعنا لكم في فيديو جديد ومعنا خونا الطوبه. اليوم غنديروا réaction على كواليس لثاني مره. اول مرة كنا درنا فيديو وغبرنا، درنا انا درت انا والطوبه. اول مرة غندير réaction على كواليس درت انا كنا والطوبه، درنا. وهاد المرة الثاني مرة غتكون. وإلا عجبكم فيديو ما تنساوش تضربوا like باش في مثل كواليس نكونوا حنا معاه بالمرصاد. كاينه ولا لا؟ كاينه. اول حاجة خي الطوبه، كيف جاتك المينياتورا؟ تصور versus الحقيقة، كيبانوا لي تما شي بوبانات. الحلبن. الحلبن. اليوم في كواليس غتشوفوا واحد ال concept جديد. صدق صراحة قلبي، اقسم بالله تترعب. فين جبنا 10 د المشاركين باش يختاروا وحده من البنات اللي غيتعرفوا عليها في blind date. وهداك الشيء اللي قلتي تقريبا راه هو اللي كاين الصراحه، ما كاين لا حقيقة لا blind date. داك الشيء اللي Blind date. راك خبره في هادشي، زعما ما تحبنيش انا bac plus 5. حنا مبتدئين في هادشي، حنا باقي في الباك، انت plus 5 اللهم بارك. انت اللي زوين. انا ظريف. انا الصراحة ماشي ال style ديالي انت. ولكن شنو هي؟ صافي حتى من بعد نعرفوا شنو كاين. هاد المرة بطريقة مختلفة تماما، المتسابقين غيختاروا المتسابقه اللي غيدوزوا معاها انطلاقا من التصاور، وباش من بعد يتعرفوا عليها face à face ويشوفوا واش نفس الانسان اللي في التصاور هو النيت في الحقيقة ولا لا. ايوا. واش دابا رجعنا للنقطة اللي قلت انا. مانيك. شفتوا على concept شحال واعر، وديروا شي نتوما شوية د like، شوية subscribe باش ديما نديروا لهم like، نديروا لهم like حيت حتى حنا بغينا الناس يديروا لينا like. يلا لايكيونا نلايكيوكم، خاصهم حتى هما يديروا لينا like. عندك تغلط. نفرجكم في الجديد، وقولوا لنا في les commentaires شكون بغيتو نجيبوا لكم الحلقة الجاية. بينا الطوبه، بينا الطوبه، فين بينا الطوبه. تمشي الطوبه، تمشي لعيطوا لك مشي. بالرجل. حلف مشي. بالله، حلف. مشي والله. الدراري كلشي اللي كيشوف هاد الفيديو كتب لهم بينا الطوبه، بينا الطوبه، بينا الطوبة. انا نرياكت عليك، الله يترياكت عليك sur place. مشيو الدراري كاع. كلشي بغينا الطوبه، بغينا الطوبه، بغينا. يلا تفرجوا ليا مع راسكم. السلام عليكم، معكم جاد فيد، تسمع كواليس في l'épisode الاولى ديال le resto. ما تخاوش بيا، اليوم جيت نقدم لكم واحد le concept جديد، connections. So guys، كيفاش كديروا باش تعرفوا البنات؟ واش you slide in DM، كتهضروا شوية، ولا كتخرجوا كتقصدوا بنادم؟ طوبة كيفاش كدير باش تعرف الدريات؟ باش تعرف normalement هو السؤال. تعرف. واش كتدخل عليها ال DMs، واش كتدخل عليها في الزنقة، واش شي طريقه اخرى عن الطوبه في ال bac plus 5 حنا ما عارفيناش. اتينا بالمفيد. هو كل بنت وال situation اللي غطيح معاها فيها، يعني كيفاش طلق، كيفاش شفتيها، ياك؟ فين شفتيها؟ ولا فين شفتيها، ولا فين مع من تلاقيتيها، شفتيها؟ ولا اول contact داز بيناتكم كيفاش وفاش. كدا. حيت كل situation عندها الطريقة ديالها. ما ندخلوش في ما ندخلو، ما نغرقوش، ما نغرقوش. نيسرو دابا، نيسرو. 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 غير هو فهمتي، في الاخر كاملين كطرى لهم نفس الحاجة. كيتخوروا. الله يرحمهم مساكن. كلا اليمين ولا اليسار؟ انا for me ال concept انك تقصد واحد البنت غاده غتقضي الغرض. كيدوي شوية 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 ماشي هو هذاك. ولا غادا تسخن الحانوت. انا بالنسبة لي داك ال concept كيكريتي لي واحد ال cringe في le fond ديالي. je peux pas approcher ديك la fille but je peux pas. انا ما نكذبش عليك، ما نكذبش عليك. شوف بالرجوله، انا نكون بنت ويبان لي شي دري كيدوي بحال هكا ما ندورش جيش بالرجوله. كيما نكون دري راه غنقول لك شنو غندير مع البنت، يبان لي دري كيدوي بهاد الطريقة بحال هكا والله ما ندورش جيتو برو. انت الطباق على عجب. دايز دايز. لا كدوز. هادو قضي قضي، ولا شفنا منو شي فلوس قضي. gold digger ولا تبادلنا eye contact خفيف، عجبتني عجبتها، شوية très simple. نمشي عندها، السلام سلام، سميتك سميتي سلام، Tu te présentes. Justement rapidement. يصح عليك، يصح عليك. عجبتيني. مزيان. واش بغيت تجي tu rejoins Nice nice. انا pour moi البنت اي. مالك؟ شو؟ ضرب الزلزال عندنا في تطوان. صحابنا السيد قال شي. ما علينا. معلان. Fuck is going؟ معلان معلان. الله، مشات الكاميرا. Wait، شاد السيناريو اللي قال دابا هاد خينا. الصراحة برزتني بيدي. والله ما شفتش كلشي. والله ما ما غيطفروش مع الدريات. ما غيطفروش ما. راه قلت شوف، انا عامل طريقه الهضره، عرفت بلا. خاصك تكون، سمعني، كاين طريقه واحدة باش كتجذب بها البنات. اما هي؟ خاصك تكون جذاب وعندك حتى مع العذاب. الدليك والهليك والهتيك، انطونيو سليمان، راك تكون أوبا. اتينا هذيك بالمفيد. الساعة. اخي الطوب، اتينا. ليك والهليك والهتيك، انطونيو سليمان. داكشي كنحاول يجي le plus spontané، فهمتي؟ Soit face à face، soit في ال DM. ما مصباش ولكن اللي بغيت ندير شي حاجه. لا لا لا، هذا غيخاف من ما ضربش بوز لك. دابا اخي سامي، شبان لك في هاد الكمامر؟ ها مخليني انا وجايبين هاد الكمامر. شوف، انا أواه، انا غنحارب كواليس لسبب واحد، هو علاش الطوبه ما يجيش. علاش الطوبه ما يجيش؟ انا نحار، انا شوف بارك شي الله. احسن دكتور. احسن. شوف، اقسم دكتور بالله أصاحبي. انت كواليس bac plus 5. كواليس غدير احسن حلقة الا جابت الطوبه، سالينا، point final. فين كاين OK، عندي كواليس؟ شروط. مدينه الشروط ديالك. شروط. مقبولين مقبولين، كون كواليس نقبلهم. إيه، انا نعطيوني غير ال transport ديالي. إيه، مقبول. نجيبوك. و l'aménagement ديالي فين نبات، فهمتي؟ انت اش غتبات؟ راه كتجيب دارك وترجع تا هما لقاو فين يباتوا. اخويا راه شوف، خاصني استوز نجي نهار ليا. قبل نوجد، ستار خاصني نجي نهار أكاديمي. قبل. الراحة النفسيه. سيدي. راني اسيدي. داخل على مسابقه. اسيدي، مسابقة اش غدي انت كاع سيدي. جامشو. ولكن شوف، انا غنسالي الفيديو. اول حاجه، كتب بغينا الطوبه الحلقة الجايه، صافي. انا غنكتبها انا شخصيا ان شاء الله الا بغى. دابا لا صيفطوا لي، تمشي معايا ماشي؟ اه لا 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 تا لا، شوف، انا ال réact عليك. ما تبانش، ما غاديش تبان. اه لا، مشي معاك مشي معاك، الله مشي يتمشي معاك. معاك. مشي معاك. لا، ما نحضرش المهم الحلقة انا. كيتسمى على حسب l'emploi. لا، نمشي نونسك، ولكن الطوب انا نحضر ليه، غير هو غيسمعوا ضحكتي حضر ليه. وسط الصين غيسمعوا ضحكتي. يسمعوا ضحكتك، ضحكة الحمار، ضحكة الغزال، ضحكة الحوكات كاملين غيسمعوهم ديك المرة. يجيبوا لي غير البنات باك، يجيبوا لنا غير الحلبن. والحلب راه هما اللي دار عليه فيلم هنا يا زيد، راه كاين. اه، يجيبوا لنا غير الحلبن ويلي. لا ماشي، لا ما نقصد بينت لي شي حاجة باش كنبقى contact ولا بحال هكا. Donc راه بينت لي واحد le fait، donc غنجي عندك، ماشي غنو معاك. خص يدوز داك ال eye contact في الاول، عاد ديك الساعة تقدر تمشي. هذا راه هو ولا المذيع ديال الكواليس، ياك؟ مشاركش هو هاد خونا هذا؟ هاد خونا كان شارك في واحد الحلقة قبل، هو اللي قال دابا كان شارك في حلقة قبل ودابا ولا مذيع ديالهم، هادشي اللي Alright. Directement الا لقيت راسك باش كيزيد من الحظوظ ديالو في داك الشيء ديالو. في الحلبون. فهمتي؟ اه، كيزيد كيدوق السلعة هو الاول. عاد كيعطيها. واش هاد خونا ماشي هو داك GTA San Andreas؟ الحياة الواقعيه. هذاك خونا اللي كيتبع، والله الا كيشبه لي، كيشبه داك خونا ال GTA اللي في انستغرام، عرفتي؟ GTA San Andreas، كيبدا يتمشى لهم لا، سليم سماطي. هذاك رقيق هذاك لا لا، انت بنتي ليا مرتاح، انت بنتي ليا مرتاح وانت كتضحك، شنو بلانك؟ باقي متوتر شويه، باقي المذيع ديالهم متوتر شويه، باقي كيبان ليا ما طالقهاش. طب تكون انا مشوف، انا متاكد تكون متسابق مقود، مذيع مقود، غتكون اي حاجة تحط فيها غتعطي. مقود. It depends like on the situation كي غادا ولا كيفاش صافي. هو كيقصد. هذا في الراحه. عطوه مايك، عطوه مايك، راه ما كيتسمعش هذا، ما فهمتش، كلشي تسمع الا هذا السيد هذا مسكين. كيقصد. هي ضربات هي ما لصقاتش. شوف، انا بالنسبة لي انا تقصد شي بنت ولا نتباع. واش ما كيشبه الزلزولي؟ دير pause، دير pause. ما كيشبه الزلزولي هاد فين هو؟ خونا. فين هو؟ هاد الوسط. واش مول الابيض؟ البيض. اه، مول الابيض. شوف لي اللي من كاع ودنيه كي دايرين. يا عمي تسمعني، لا لا صاحبي لا، ماشي يضحكوا على الناس، خليك طلع. لا. شوف. التنمر، لا. هذا التنمر. بالله لا. لا. للتنمر، لا للتنمر. لا للتنمر. واش انا كنقول لك كيشبه زلزولي، واش الاخر واش ما الشوفه؟ عرفتش، ما شفتيش فينيس فينغرز انا في هو على الراس، هو على الراس. علاش طيح من قيمته بزاف د الحوايج. ما كاين ما احسن هو انك داكشي يجي par hasard spontané. My boy. صراحة انا كيعجبني اي حاجة spontanée، ما تصنعش لا في العلاقة لا في فيديو لا في والو. طلقها تسرح، طلقها، ارخيها ارخيها. So like I didn't hear nothing from you. For me, I don't think I could approach a woman from the first time I've seen her. مش هذا ماشي مغربي هذا؟ oui صراحة figure ديال أخويا. مغربي، ولكن علاش كيدوي ب l'anglais؟ عياقه وصافي. زعما flex خاوي، flex خاوي. واخويا figure مغربية الصراحه، والطانقه ماشي مغربيه، ولكن المهم ندوزو نتقبلوه نتقبلوه. Alright. دار زين. To meet her and like see In her person. multiple times Alright. before actually engaging on a conversation. هاد النوع هذا، شوف هاد النوع هذا، دوك النوع كتلقاه كياكل المسكه بزاف باش كيربي. ولكن راه قال نقطة زوينه، قال لك يتلاقاها شحال من مرة عاد ديك الساعة يفهم شي يقول واش مزيانه ولا هادي. راه الصراحة هادي normal، هادي راه اصلا normal، فهمتي، normal. هادشي هو اللي كاين زعما، واش كاين شي لا حاجة لا لا أخرى؟ ماشي، لا لا، ماشي كلشي كيديرو. كاين اللي كيشوف النوبة الاولى صافي يقول لك هادي من الخلاق، كيمشي يقطع عليها الجلد ولا كاينين شوف. موجودين. الا كنت كتهضر في ال sérieux sérieux، زعما ماشي بالضبط ديك العلاقة اللي sérieux sérieux، mais واحد العلاقة اللي غتضرب واحد المده، نقولوا ما بين واحد 5 شهور و 6 شهور الفوق. هادشي اللي زعما ان بنادم يخرج معاه بزاف د المرات، هادشي اللي كاين. اما داكشي ديال في الرجولة النهار باش تعرف، فهمتي، تعرف شنو كاين وشنو طاري وشنو الحاجة اللي كتبغي وشنو الحاجة اللي ما كتبغيش، شنو الحاجة اللي انت كتبغي واللي ما كتبغيش، واش تقبلهم بزاف د الحوايج. الحلوبن. ما عدا اللي كتبغي غير التراجل راه حاجة اخرى. Alright, so guys، شنو ال type ديالكم؟ physiquement البنت كتعجبني بلا ما تكونش طوال عليا، تكون وحباس. متر. تكون طوال عليه، تكون اشنو قال؟ هي طويلة عليه ولا هو اللي طويل عليها؟ دابا انا قول لي شنو ال type ديالك اخاي، باغي نسمع انا. طيب. انا شوف. باغي نسمع. شوف، ال type ديالي شنو؟ فاش بغيتي تدوي، اخلاقيا ولا شكليا ولا شنو؟ كلشي. شوف، ال type ديالي انا unique اخويا، صعيب تلقاه، صعيب صعيب بزاف، صعيب، unique يعني حنا ما بغينا غير ما كيتلاقاش غير نعرفوه، ما كيتلاقاش نعرفوه. اخلاقيا مع الجسديا، ما كيتلاقاوش، فهمتي؟ اللهم هكاك. ندوي قول ندوي لي عليك انت. هل لك سر عند الله، هل لك سر عند الله. ارى لينا ال type ديالك. يا انت شعيفيقه يا الخطير. ارى ال type ديالي لي أنا. ارى لي ال type ديالك، زيد. ال type ديالي انا صراحة زعما الصراحه. الصراحه، حنا كندويو في الصراحة عندنا. صراحة انا جربت. حتى هي هي انا جربت. انا شوف، انا لقيت فهمتي ديك فتاة الاحلام ديالي. لقيتي ال top ديال ال top. لقيت ال top ديال داكشي اللي كان خاصني. وفينا هي؟ ياك، ولكن هذا هو لقيت اللي باللي انا انت اللي ماشي ال top. لا، واخا لقيت داك ال top ما ما كنتيش كانش راجل. لا، ماشي ما كنتش راجل. كنتش ديك الساعه، شوف، ديك الساعة les besoins ديالي في الحياة كان مختلف. ما لا ما كانوش بالضبط مركزين على هذا الشيء هذا ديك الساعات. واخا، يعني donc دابا انت ال type يعني المهم دابا ال type يعني دابا على حسب ما فهمتش نادم على هادي؟ الصراحة ماشي نادم. كاين واحد حيت شوية زعما ندم، نقول لك كاين واحد شوية لا لا. ندم. بالرجوله كنت نادم، غنقول لك نادم، ما ديما انا راسي هو راسي هو الاول. طبعا، طبيعة الحال، زيد. فهمتي؟ اول عالم. لا، ولكن انا نعطي لك بواحد الطريقة اخرى، الا جاتك شي فرصة مع هاد السيدة مثلا، هي اللي بغات مثلا عاوتاني ولا شي plan، غتقول اه ولا لا بعجاله؟ الا ما كنت تجاوبنيش، لا. بصح بعجاله بعجاله. لا، كنت بصح لا، من طبيعة الحال. زعما بصح بغيت تكمل حياتك اسيدي، بغيتي انت اصلا الا بغيتي كنت تكمل. صافي صايبت حياتي، مستقبلي ضمنته، هي علاش لا؟ وصافي. فهمتي؟ صافي. mais باقي خدام وكتقرا وما عندكش الوقت فين تلاقى ولا تهضر مع شي وحده، دابا ما عندكش ما اش متفق معك. تكرفص على بنات الناس ولا متفق تضيع انت معك. راسك غتلهي. متفق معاك 100%. بالنسبة لل type طابع. ديالي انا ساهل. طابع. شوف، ال type ديالي انا ساهل. اللي هو؟ شي ما يكونش انا ما عنديش مع داكشي ديال les appels بالليل، فرع الكر en général ما عنديش معاه، فهمتي؟ الملاقيه، نقدر نقول لك الملاقيه انا وكانتي. بالنسبة لداك الشيء ديال الكلام الزوين وكذا، كاين داك الشيء ضروري شوية تاع هكا وهكا شي وشوية تاع التشلاخ. صافي، نكملوا السي الطب، نكملوا. كملوا كملوا، gang shit motherfucker. 65 بحال هكا. صغير عليك بتقول. فهمتي باش كتشوف فيها خصها دير ديك. باش كتشد بابيشا، هو الدري بغا بابيشا. غنشوفوا لو لقينا شي بابيشا اليوم. Peu importe. Les formes تكون. هذا هذا قال طويلة، تكون طويلة عليه ياك، طويلة ومضخمه ومبلبله، شنو بغى هذا؟ مديحدحه. ها. الدراري كاملين باغيين نفس النوع ديال البنات. كنقولوا مثلا شحال ديال الدراري كامل شنو غيبغيو؟ انها تكون loyale، انها تكون عندها عقليه، تكون عندها gold، يكون عندها فهمتيني حوايج اللي busy فيهم، ما تكونش حاضيه الدراري في ال social media، ما غاتكونش مثلا. عرفتي شو دابا هذا تا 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 تزير معانا، تزير معانا، تمال هذا خرج هذا من راسو هذا. وانت صاحبي والغنم هذا راه الغنم كان بنادم غنمه. واش كيجاوب من نيتو مسكين، شي مدمر كيفكر، وهاد خونا اش كيدير هذا؟ bikini picture ديالها مثلا، ما غاتكونش كتلعب شي تصاور ديالو disrespect، ولا اشنو كتخرج مع اللي كان ولا كتمشي فين ما كان. هادو des principes عندك نتايا. Yeah، فهمتك. So تعرفنا شوية على الدراري، هضرنا معاهم، دابا غندوزو للمعقول. دوز المعقول، دوز المعقول، كنتسناو في المعقول. Round 1، يلا سير. الدراري. يا حبيبي. واش عرفتي الدبانه؟ مال؟ الدبانه فاش كتشوف الماكلة اش كدير؟ اش كدير؟ ارى لي، ارى لي، ارى لي، ارى لي. بداو دابا، واجدين؟ Let's go. ايه ايه. ايه ايه. اذا طوبا انت اللي غتبدا، غتختار. حنا انا stop، غنديروا واحد ال plan، غنديروها réaction و en même temps بحال حنا في ال concept. مشاركين. بحال انت مشارك. دابا انت هادشي اللي غيقول هو غتجاوب انت الاول، عاد شوفوا ما غيقول. صافي، نشوف واش غيسول بعدا هو. 1 2 3، alright. ال look ديالها le style ديالي. واخا، نديروا واحد ال plan حنايا. انت اش بانت لك في هاد السيده؟ انا؟ اييه. صراحة ماشي. اتفق معاك، سير skip، يلا. ماشي. Alright. ال look ديالها le style ديالي، ما زيدش عليا البنت اللي تكون عامره، بالنسبة لي البنت اللي تكون sportive، بالنسبة لي انا. Alright، cool. فين هي عامر؟ شنو قال؟ بالنسبة لي اه ولا لا؟ واش قال اه؟ لا، ما عرفت. اه، قال اه، قال اه، دا. Next one. One. لا، انت طب. وهو الامر يدعو الى تفكير مطول. الا جينا نشوفوا معايير الجمال عند الرجل تختلف. اشوف. سي، انا تبارك كنامن الله. بواحد الحاجه. هو كنامن شوف. بجوج حوايج، اسمعني نقول لك، كنامن بجوج حوايج: الاذواق لا تناقش. لا، هو الاذواق لا تناقش، mais هو وثاني خاصك تعرف حاجة- على ان الانسان ثاني حاجه، خليني شوف. نقول لك ثاني حاجه: لكل جمال عين تراها. الله. ها تقول لي يا راه من حنا ملكني عبدا. يا من باش تعرف بانه شاف. داكشي اللي عجبك انت يقدر ما يعجبنيش انا، والعكس حتى هو صحيح، هو يقدر ما يكون صحيح. لا، هو شوف، هو وانا شنو قلت لك، انا عجبتني هاد السيد هاد. دابا شنو أنا الفرق بينه وبين الاخر؟ علاش الاخر ما عجباتك؟ لا، انا عجبتني هاد السيدة هادي، ولكن هاد السيدة باش تكون عندي بيني وبينها علاقة صعيب. اه، فهمتك. لا بصح. ولكن لا صح. اعجاب غير ديال الجمال صافي. جمال. حيت صح، هذا واحد جمال سطحي. النوع ديال الجمال، هذا واحد النوع، هذا النوع ديال الجمال تيكون واحد النوع اللي هو هذا شفايفك اخويا كي داير. عرفتك، الله يلعن قبل القنانف، قنانف ولا هو القنانف. الحلم. قنفني، دوز راه ما عندك. 3. ورا لي خويا، صافي ديت الدراري، السلام عليكم. صافي، هادي ديالك، كنشوف شكون اللي حيدها لك. هادي راه ديالي. هادي راه كتخصك ديالي. عليها. هادي راه ديالك. ديالي. الدراري، شوف عاوتاني في commentaire كواليس، بغينا الطوبه الحلقة الجاية في كواليس، بغينا الطوبه في الحلقة الجاية في كواليس. سالينا سالينا، انا بغيت نحضر نشوف الطوبه. دري فهمتي، ما تقدرش تعرف كيفاش دايرة. Mysterious. Mystère، فهمتي. Bon، j'aimerais savoir. Alright. تقدر. Elle a raison, elle a raison. من حقه bien sûr، من حقه. دابا هو عجباتو، ولكن داخليا ما عرفاش كي تكون. قال نجرب نشوفها من داخليا كي دايره. صراحة نفس الجواب. فهمت داكشي، نفس ال plan. يلا صح، نحسبوك انت هو هذا، نحسبوك انت هو هذا الطوب. لا، انا مال؟ ما نجاوب على راسي، نجاوب على لا. راسي. غتجاوب على راسك، ولكن نحسبوك فهمتي في الطريق هذا السيد هذا. اذا يعني هذا اللي من غيربح بان لي انا. Let's go. غير let's go. Next one. نسبيا غتجاوب على راسي، ماشي راسي الصراحه، ولكن انا ما عنديش مع العرا ومع مع البنات اللي كيتعراو في ال social media. ما عنديش مع هادشي بالرجول، ما كيدخلش الراس. يعني بحال هاد النوعية ما كنقدرش نشوف جهتهم نهائيا بكل seriously. يعني الطباخ غنشوف لك الكلمه، نشوفك اش غتقول انت. انا عارفك تعزيز عليك. لا خويا، شوف. كتسطع على اخويا، هذا راه ماشي العرا بيني وبين هذا، راه الدوري الاماراتي. اش تقول في هادي يا الطب؟ الله تشكر الناس ديال هذا الشيء. شنو الناس زعما؟ باها. ها؟ ما لا، دابا انا عرفتش أخويا. شوف، انا متفق في داك ال plan ديال العلاقة بينك وبينها ما كايناش، ولكن جماليا اش بان ليك؟ انا كندوي على جماليا، علاقة باينة ما لا لا. تكونش. لا، جماليا ما كاينش واحد الحاجة اللي تاتيغيك، ما كايناش. Voilà، راجل. صراحة. سبع، حيد عليا سبع، نشوف شكون هذا السبع اللي غينوض له. نشوفوا. Expensive. على بالي، اي الازواء. ما قال لك ما Alright. قال لك expensive اصاحبي. No comment. هذه باينه، هذه مريوله فاخره VIP، مريوله expensive VIP. كيشدوا الطريق بحال النوع هذا، okay. Travis. كيفاش كيشدوا الطريق؟ كيفاش كيشدوا؟ طريق الوالديه. راه انا بغيت فهمها زوينه، ما بغيتش فهمها خايبة الصراحه. باش نقول لك واش، ولكن تتبان لي غزال. كتبان لك الله الا العزوه طاح برا، عزي عز الله. غزاله، صافي، go ahead. هيا الدالي بجوج. خويقو، لا خويا، ما نوضش شي واحد انا. داكشي ديال Suivant. صراحة واحد اللي ما كانش خاصو يجي لهذا البرنامج هو داك الغنمه. واش باقي مريح؟ باقي مريح ويصفق. اي، شوف العز، الزوج يدي بان لي الحلبون. دابا المشكله حبس. غادي نشوفوه هو باش ندوزو لختنا، اش بان لك؟ ما عرفت الصراحه، ما عرفتش، ولكن انا ما عرفتش هاد ال style اللي لابس بعدا هو اول حاجة ما شوف، انا ما نقدرش نكريتيكي ولا نكريتيكي، حيت ال plan ديال انه لكل جمال عين ترى كنامن به بواحد النسبة كبيره، فهمتي؟ ولكن آه؟ لكل جمال شناهي؟ عين ترى، فهمتي؟ يعني انت عينك تشوف واحد الجمال، قدر عيني ما تشوفوش، فهمتي؟ وصافي، خليني من هنيني ديال اي ورا كنا في داك الشيء. اسمعني، ال plan هو ماشي واش تعجبو ولا واش يعجبها، وال plan هو انه هز الدين السيد، صافي، استسلم امرها. ولا نسعوا رضاك على باب واقفين. والحلب بالليل. غنديرو. بالليل الحلب استسلم. صراحة مدربك، داكشي ديال تكربك تكربك تكربك. ترجع. انا الصراحة ماشي fan ديال العلم. حتى دابا عاد غبروها حتى من الصباح وهي بس اخويا. من الصباح والحلب والبين حتى دابا عاد غبروها. صراحة شوف، الا كان هذا هو ال couleur اللي كيتسمى ال light skin، راه انا اللون د البشرة سالا معايا اخاي سامي. ولكن سالا في جماليا ولا في الا كان علاقة؟ هذا الشيء، لا، كان هذا الشيء دابا صبر، دابا انت كدوي على العلاقة ولا على الجمال؟ انا كندوي على الجمال. يعني العلاقة ما داخلياش، ما كدويش على نهائيا في هادشي. دابا العلاقة ما يمكنش تعرف. وانت قلتي لي الجمال، حيت الا بديتي كتمدح الجمال بزاف راه كاينه شوية العلاقة حداه. لا. ونسبيا ما يمكنش تعجب على والو. يمكن. واخويا، انت راه كتعجب بزاف، بان لي. بعض المرات كيدوز، شوف، بعض المرات كيدوزوا واحد النوع ديال البنات. اها، كتشوفوا بمره. ماشي الا كتشوفهم في مره، كتشوف داك الجمال عادي، بحال دابا مثلا بحال دوك البنات الليمونيات. تلقى شعرها ليموني، كلها ليمونيه. عرفت. واحد النوع ديال الجمال، ولكن الا ما كنتيش انت باغي انك تكون مع داك النوع في واحد العلاقة، ولكن انت كتشوفو زوين، انت كيعجبك، فهمتك. داكشي تيكون عندهم فهمتي مدربك. المهم انا بالنسبة ليا الجمال ماشي هو اللي كيخليك تدخل في شي علاقة ولا شي حاجة، الاخلاق هما كلشي، ولكن الجمال هو ديك الدافع الاول، حيت ما يمكنش لك تدخل بلا جمال، ما ضروري. انا ما كنتفقش. ودابا الجمال لا، خصك تفهم واحد ال plan باش ما تمشيش غلط. الجمال خاص اللي كتشوفو عينك بجوج، ولا لا لا ولا سمعني، واللي كتشوفو عينك، دابا داك الجمال هو اللي كتشوفو عينك، هو اللي غيدير لك ديك ال étape الاولى باش تمشي تدوي، وهذوك الاخلاق باش غتجاوب ديك السيدة هما اللي غيقولوا لك واش انت غتمشي ترجع في حالك ولا غتبقى صافي. دابا شوف، الجمال عندي هو الجمال عندي انا هو انني البنت تكون زوينة بلا ماكياج، بلا ما تكون مصايبه شعرها، بلا علاش. بطبيعة الحال انا باش غتفيق الصباح وغتقلب وجهك وغتلقى الغول كان حداك، الحلم كله ماكياج، داكشي مدلي ومقرفل والشعر مشعكك، غنوض غنهرب. ولكن الا كان داكشي الحلو بوان زوين تتبان لك ناعسه، ما تحتاج صافي ما علانا نشوفوا السي جي اش غادي يدير مع هاد السيدة. شوفوا السي جي شي عجبوك، خطفات، عجبوني عينيك الكبار، عجبوني عينيك والحلبون، عجبوني عينيك الكبار. اي تمشي، يلا let's go. Alright، حتى هذا بغى يمشي. طير قال لي كوك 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 كوك، الله يسمح. شو دابا هذا؟ انا هذا من حقي نكريتيكي اخي سامي. حتى انا من حقي نكريتيكي اخويا، حتى بزاف ترى صباغه كحلة وصباغه حمراء وصباغه. لا خويا لا انا كنهضر على خونا، ما كنهضرش انا دابا على اين واحد كدوي على خونا. انا كندوي على الماكياج، انا ما كندويش على السيدة، ما كندويش على السيدة، كندوي على الماكياج. شوف شحال ديال الماكياج صح، ما كندويش انا لا الماكياج لا الماكياج. كدوي على السيد واش ناض شي واحد باقي ما شفتش. شوف yes اي لا ماشي هو هذا الغنمه، راه مشى الغنمه، ماشي هو. هو هذا الغنمه قالك you're in your ويلي، والله الا الغنمه، هو الغنمي. انا كنت déjà de un les filles bronzées، de deux je vois que عندها quelques tatouages. ما tatouage بالك اخويا، فين ال tatouage؟ les lèvres، le nez، ال eyes papacito. هذا شوف، هذا نطبع لك عليه عناب Pro Max، من طريقه الهضرة ديالو هو الغنمي. لا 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 لا، شوف عناب Pro Max، اسمح لي الطريقة كيفاش عطى الولاء ديالو ليها قبل ما يشوفها، قبل ما يشوف شو راه عطى الولاء ديالو. هو راه عناب، ولكن هذا ما يوصلش لشي حاجة، ما يوصلش لشي حاجة، ما كيهمنيش. المهم هو انه عناب باينة، فهمتي، يوصل ولا ما يوصلش. انا جاني كيشبه داك فيصل عزيزي. الله يلا شوية شوية تلقاه حتى هو. شوف راه هو راه هو اللي دوب، راه هو اللي دوب في الطريقة الاولى، دوب في الشكل، راه هو. انا جاني بحال فيصل عزيزي، الخونطه عنده الخونطه مضروبة وصافي، راه في طريقه. Alright you're in. Alright غادي كيضرب. الله. Alright Tanta, you're in this one or not? You also choose her, so why? Pretty eyes and little things and something like that. تا صاحبي ردها ودنيك البلايص. انا ما نكذبش عليك، شي في حاله مثلا كون كنت في هذا المجمع يبان لي شي واحد نار شي حاجة ما ندورش بها. انا عزيز عليا واحد الحاجة ديالي بوحدي، ما عزيزش عليا نقدر انا نوض. لا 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 وتقول، ولكن في حاله وحده ضحكوا في البسالو في كلشي ديالي بوحدي، ما معاياش مشاركة. في حاله وحده انني نقدر نوض عند شي واحد، ياك زعما علاش شي واحد ناض وسبقني. الا كنت حسيت بشي حاجة كاينه ديال المنافسة، حتى لا ما ننافسش على بنت انايا حتى واش تحمق. لا وافهمني يا صاحبي، في جميع الاحوال راه غنربح وغنقول الاخر الله يعاون بجوج، ولكن انا اللي باغي نربح. دابا انا علاش كنضحك؟ كتعرفك دير، انا كنعرف caractère ديالك، انا عارف دير داكشي علاش هادشي كتقبلو منك، فهمتي؟ عارف انت بصح دير هادشي اللي قلت. انا كون كنت جالس في هذا البرنامج وجات شي وحده عجباتني مثلا باش نتيستي ولا عجباتني ما نقولش لك مثلا. باش قلت هذه هي اللي غندوز بها انا هاد الحلقة هادي، احسن ما نطيح في شي شاطه ماطه وغندير شي réaction لانني فهمتي réaction خفيفة ولا غنهضر وناض معايا شي واحد تقارو انا وياه نتشامو معاه. تشامو غنديها بكل روح رياضية. تخيل ليك ولهليك ولهتيك انطونيو سليمان. We respect that. All right. Let's go, my dude. هو ناض مشى له. وباقيين الدريات مالكم زربانين، ما تعرفش وحده اخرى تعجبك. دابا هذا اسمع هذا علاش اصلا هذا علاش ناض الاخر؟ حيت عرفوا الاخر غيديري اللي ضعيف ضعيف باينة هذه الصراحة، باينة من واحد الناحية. اللي داك اللي غادي نزرب عليه تما باقرا شوية تاع l'anglais وديك اللحية والدقن. اجي واش هاد خيتي هادي اللي باينة دابا واش هي اللي كانت déjà دازت مع داك مانيك ياك هي غنشوف واش غينوض لهاد السيد هذا. راه normalement عارفه ما يحتاجش اصلا يشوف غير التصوير هذا، راه عارفه ال caractère ديالها باين. بصراحة انا هادي قبل زعما قبل نقول الراي ديالي هاني راه بوزيت ليك خي، خذ راحتك خي، طوب كلشي ديالك. على ما كنت شفت في الحلقة اللي كانت دارت مع داك السيد، داك السيد تا هو ناضي عزيز عليا والله الا مانيك نويضي مانيك زوين الصراحة. هي cute شكلا، غير هو طريقه الهضرة ديالها ماشي بحال ماشي ديك الانثى واحد، لا في عندها الانوثة وشنو حيت ما تفرجش الحلقة الصراحة كاملة. عندها واحد المشكل ديال la avance. دابا تفرج الا كان نفس الشيء ما عرف الا كانت خدمت على ال personnalité ديالها عن طريق النصائح اللي كنعطيها راه الصراحة تقبلي النصائح ديال الطوبه وكواليس. الا كنتو كتشوفوا هذا الفيديو بغينا الطوبه الحلقة الجاية، الحلقة الجاية غندير لكم مقاطعه الا ما جبتوش الطوبه الحلقة الجاية. هاودني منكم. ها You're in? Perhaps it's the last one. All right guys. طلع فينوس وبيطرح. يلا ال round الثالث. So دابا الدراري غيتلاقاو بالبنت اللي بغاو يتعرفوا عليها، كل واحد غتكون عنده جوج ديال الدقائق ونشوفوا هادشي كيفاش غيمشي. بقاو معنا. اي dating قدامهم. Let's go. السلام عليكم. Ça va لاباس عليك؟ Ça va. مزيان الحمد لله. الحمد لله. شنو سميتك؟ شيماء انثى. وسام. الصراحة راحة. دابا انا فين كيوقع واحد ال décalage اللي هو كان خاصهم يحطوا البنت والتصويره الاولى زعما اللي بينوها. وانت راه كنقول لهم كواليس الا ما شفتوش الطوبه راكم غتضيعوا. سيلينا صافي سيلينا. كيدوي دابا شكون هي هادي؟ ما عرفناهاش بالرجوله. انا ما عقلتش في التصاور شنو كانت، ما عقلتش انا في التصاور، ما عقلتش على الاولى بالرجوله، انا ما عقلتش عليها. هنا فين خاصكم تشوف كواليس. الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم. عطيهم وجه الرسالة، وهي ديال خاصكم تخدموا على المسائل ديالكم. اما لا بغيتوني انا راه ما غنتجر. بارك الله. شو انا نصفق عليه، حيد عليه، حيد. زعما انا وجدي ولكن كنسكن في كازا. ياك وجدي صراحة زوينة، ولكن كنسمع عليها عمرني مشيت لها. بغيتي تقول ما فيها والو؟ ماشي ما فيها، بعيدة بزاف، جات في الطريق بزاف. كنبغي نمشي لها ولكن transport مسافة. شحال l'âge ديالك؟ شحال تعطيني؟ عطيك كلشي صراحة. Damn صافي شي هادي الا ما طاحتش في هادي راه صافي صافي. دوب هادو انا نكون بنت دوبني ويلي. Nice pick-up line اخي. وانت 24. يلا نكمل 24 ان شاء الله. شحال عندها؟ ما سمعتش انا ما سمعتش. حتى مطابس حتى اكثر من زيد سكيبي ما عندناش نديرو بعد على مايكل ال domaine ديالي C'est vrai. ولكن انا ما كنلبسش، انا styliste كندير التصميم. ما كديرش modeling؟ صراحة بزاف ديال صحابي كيقولوا لي دير modeling، كيقولوا لي ال profil ديالك زوين زعما profiter. كنقول لهم انا زعما باقي ما زعمتش، باقي خصني بزاف د الحوايج ان شاء الله ما عنديش نديرها. زوين حيت انا اصلا كيعجبني ال domaine ديالي. انت اللي زوين. ومن هذا كنظنوا بانه صافي سالينا سالات هادو سالاو نسكيبيهم واقعين. هي اللي ولات كت pick up. لا ما تعرفش واخا هكاك. دابا هذا هذا غير show. ولكن دابا شكون بحال ال concept ما دايرش على البنات. الا جيتي تشوف ال concept داير على الدراري، هما اللي كيختاروا، يعني خاص الدراري خاص يطيحوا في البنت اللي تقبل بهم. so الا في هذه اللحظة هي اللي ولات كتطلق ليه كلمات، راه automatiquement ما قبلاش بيه. انا نقول لك على حسب. دابا بيني وبينك، انا نقاطعك، بيني وبينك انت دريه ما عجبكش شي دري، واش غتقول لي هاد النقطة هادي؟ هادي دابا كتسمى غير contre-attaque. وانت ما كاين لا contre-attaque لا والو، حتى شي contre-attaque كاينه في السبان، ما كاينش في داكشي الزوين باش تفهموا، كاينه في داكشي الخايب. عاود تقول والله ما نكون كنحملك، ما نقول لك شي حاجة زوينه. كنقول لك ما كنعطيك اصاحبي شي حاجة خبره. صافي خي طوب باش نقول لك دابا، اسمح لي، كواليس، جيبوا لينا الطوبه كواليس، غنغوت. باقي حتى لدابا. علاش انا نقول لك، نشرح ليك. زيد اشرح لي. دابا ديك البنت شوية دافع كبير، ياك؟ هو تا هو شوية دافع كبير. هنا كيبداو بحال قلتي ديك، الا قلت لك انا شي حاجة تعطيني واحد contre-attaque تا هادي باش كان. ولكن دافع كبير يعني contre-attaque في الحاجة ديال ال attaque. دابا انت غير رجع غير لهاد اللقطة فاش قالت له، شو ال réaction ديالو دابا هو كي داير؟ يلاه شوف. زوين، حيت انا اصلا كيعجبني ال domaine ديالي. انت اللي زوين. الله يحفظك. شتيها دابا هادشي، ولكن دابا هاد الشيء اللي زوين ماشي في نطاق الكلام، ما خرجات عن نطاق الكلام. هي راه عطاتو. عطاتو ال feu vert كاع، فهمتي؟ هي عطاتو. صافي هادو. هنا دابا هو هاد la réaction غتخرج عليه. صافي تقدر تحلو، تقدر تحل، فهمتي؟ يقدر يتحل ويولي في مشاكل ممكن. so كاين شي فرق ما بين reality و pictures ولا نفس الحاجة؟ هاي التصويره، هاي داروها، اش بان لك؟ صراحة زعما ما كاينش شي فرق من غير الميك اب لا باين، اما الصراحة زعما طبيعيا حلاوه. عادي، المهم ما كاينش الفرق الصراحه، دير ميك اب الصراحه، ولكن لا ما كاينش فرق صراحه، ما كاينش فرق في هذه، ما كاينش فرق. كاين مخيب كيبان فرق كبير، ولكن الفرق هو فاش كتلقى البنت دايرة واحد ثلاثة ديال les couches ديال ال fond de teint على وجهها، تشد مسمار ضربوا داك الشيء يتشقق، ضرب دبس. ضرب الضاله. ولا نفس الحاجه؟ ضرب الضاله والمرطوب. الواقع احسن. هو طلق ليه واحدة اخرى. شنو نقول، بزاف الحوايج اللي فيه فرق بزاف، الواقع حاجة والتصاور حاجه، mais في التصاور زوينه، mais في الواقع عجبتني. شو الغنمي؟ عندي واحد ال ice breaker. انت اخونا الغنمي، وانت تجي لك اللي عطيتيها الولاء ديالك وعاد دوي، تخلي السيد مع السيده. يا ربي عيطوا ليا ويكون كاين، يا ربي عيطوا ليا ويكون كاين. كواليس، جيبوا الغنمي وجيبوا الطبه. ناري وقفني بحال قونا. What do you like most about her? What does she like most about you? كتبان بنت مقبوله، زوينه، sportive، بزاف د الحوايج، شعرها زوين. شكرا، حتى انت. فين دابا، فين مستقره حاليا؟ هنا في كازا. هنا في كازا. oui، يلاه جيت. على كواليس كيديروا في كازا، كيصوروا في كازا ولا طنجه؟ لا لا. سمعت كازا. كانوا كيديروا في الرباط واحد الوقت واقيلا. وانا سمعت كازا دابا. How was this quick date؟ ولا صافي skip. كيفاش كتحسوا براسكم؟ ارتاحيتوا لبعضياتكم؟ كاين شي فرصة لل second date ولا لا؟ صراحة انا بلا ما تسولني الراي ديالي باين. سول. What about you؟ واه، عرفتي شنو دار دابا باش ما يتشمتش وقتها هي باينه بجوجهم، باش ما يتشمتش خلى لها هي فهمتي تقرر. سالينا، قالت راه قالت لا، راه يقول الراي ديالي باين، راهي لا. You're in. That's cool. We got the perfect match. Dater number So guys، جوج. هنا اليوم مريضه وما قدرت. نديروا واحد، يا هنا مريضه، نري الغنمي مشى. مشى الغنمي. الغنمي تسمع ليه الحس الحس الحس. هادي وانت راه حطينا عليه من الفيديو يا خويا، خرجت فيه. خويا. وقت فيديو قديم ولكن راه مسكينه دوزت معنا. الله يشافيها. الله يشافيها، الله يشافيها. ونقول لك. قول لي. 100 غنقول لك 100%. 100% هي عطيني. قالت 100. لهم قالت لهم قبل ما نجيو وريوني التصويره ديال خونا اللي غنديتي فيه شات هاد الغنمي، وهي تقول لهم مريضه اخويا، راه ما قادرش. لا خويا، بيني وبينك شنو هو هادشي؟ وراه الخيبه هي شنو هي؟ تكون كانت تما وشافت شكون اللي اختارها وهي تغيرها. ويلي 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 ويلي. هادي stage الوحش. ايوا خويا، هادشي اللي عطا الله. Tout simplement، اسماعيل، نزار، طلع لهم الجوك، والجوك هو انهم عندهم الحق يختاروا اي بنت غادي تدوز دابا باش يقدروا يدوزوا معاها هما في ماتش. خليكم معنا، let's go. Donc زبير اختار واحد البنت اللي سميتها مريم، ودابا غيدوزوا واحد date quickly. شوفوا هادشي كي غيدوز، let's go. سميتي الزبير، عندي انا نقول لك من ممكن انها تكون لا ما يتماتشاوش. ماشي ممكن. اي ماشي ممكن، راه ما صحابي غتخالفني الراي. انا نقول لك علاش، نقول لك علاش. ما كاينش شي تا ف l'âge كيبان لي ما من غير l'âge، من غير l'âge. انا شفت غير المكياج، عرفتي شحال ديال المكياج هي دايرة. اي شوف هذا الشيء، هذا الدرير هذا راه وينزا صغيور. الله الا كيشبه ليه شوية بالرجوله. شي وينزا كتيكيت تا هو فهمتي. وهي خويا تبارك الله، هي راه دنيا بوطازوطا، يا راه تبارك الله خويا كان 22 عام، تنقرا في l'ENCG ديال طنجة. والله شحال كيقرا معاك؟ تيقرا معاك. يا لطيف يا لطيف. شحال تعطى من عامية؟ 28. انت 27 هاكا، انت شوية 27 لاصقه fixe. انا كنقول 28، انا كنقول 27 وصافي. ما mes passe-temps عاديين. Je suis passionné de la musique. Je joue quel instrument؟ Je joue la guitare. Ok, merci. Et toi؟ شنو ال passe-temps، شنو الهواية؟ انا صراحة j'ai beaucoup de passe-temps كيعجبني la culture générale، l'histoire. J'adore cuisiner. Passe-temps ديالي هو la cuisine. واحد النقطة على culture générale. من طبيعة الحال تعجبك ال cuisine. غتلقاي des tests de culture générale. C'est bien. Donc الا كنتي واعرة في culture générale نقدر نوحل لك. الغنمي. ها كملي لي. Alors انا سميتي مريم، j'ai 22 ans، je suis de 22. يا شرك كتبان كبيرة بزاف اصاحبي على l'âge ديالها، ولا كذبات؟ ما يمكنش تكذب اصاحبي. لا شوف 22. انا وانا راه كبر منها بشحال؟ 5 سنين، 5 سنين كبر منها صبك انا. وشو انا كي كنبان بعلوك؟ وشو هي كي كتبان قد امي؟ What the hell. ناري الساط البنات كيخلعوني، كيولوا كيفوتوا ال 22 كيفيطوا. كيفيطوا تبان بعلوك قدامهم. ودابا كيفاش تتصرف؟ عرفتي من العكاي، كيفاش عنده شي حد من العكاي؟ بحق. لا jamais كنعاود وحداك من البحر. J'aime pas. Donc tu préfères pas الصيف؟ Je préfère زعما plutôt les plages هذا في le nord، ماشي الشمال. او الشمال. وفين ما هادشي اختاري شي الشمال لقيتيني في الشمال. انا ساكن في الشمال. Les coïncidences. ما مشيتي انا كاين. دراري واحد ال ice breaker خفيف. وهاد الغنميه شرويه، هاد الغنمي راه هاد الغنمي غنجري عليه انا من الكواليس. ما تجيبوش الغنمي، ما تبقاوش تجيبوا الغنمي. دابا مع كل احتراماتي ليه، ولكن هو بغى يطلع، ولكن طلع ديالو حامض. وماشي الحامضه كيقطع النقطة. شو دابا هما كانوا في واحد هذيك هي حامضه، غادي طالعين اصاحبي اللي غيقاطع. ما تقاطعش. لا صاحبي، وانت بنادم باقي يلاه كيدوي. هادشي ضد، انا ضد هادشي. لا خليتو. لا هذا défaut ديال الكواليس اخي. الصراحة ما كاينش. جيبوا الطوبه، يديروا الجيستيون، يشارك، يدير كلشي. دير لكم contrôle gestion، دير لكم l'audit، نجيب لكم البنات اللي بغيتو. الدراري الا بغيتو شي réaction اخرى انا والطوبه، خليو like، comment زوين، وتكتبوا الكواليس بين الطوبه الحلقة الجاية. دعمونا باش ديما نكون عندنا الجديد. الدعم ديالكم كيحفزنا فهمتي، وحنا بغينا نمشيو للكواليس. طلع الله يدير الخير.